ዜና መጽሔት سلام دعنا حبلنا كبرات سماعتي 104.4 راديو اف ام مقله زينا مصيت زعلت فلي من لنا ناخذ كتاتلنا بخبرنا عدم زينا مصيت زعلت حصرتن زرزر زيناتنا حويسو صبصبات بيزنس كمون حبشاو صبصبات سبورت وش تعدن وصان زكاتتيم مس زيناتات الساعات انا تسفاي صقابو مس كيدان غرماي بمداي تكنيك دما غاشاو تفرح حبناكم خنصن حنا فلماكن ارست زينا جنسايدر سرعات بلصقنا كياتفاخا لونا حزب تግራይ مرقاص زي كاليو إلهم مكتل بريزيدنت منግስት تግራይ ايت امانيኤል አሰፋ ካብ ስርዓት ብልጽግና ዝመጽእ በጀት ስለዘየለን ውሽጣዊ እቶት ብምድንፋዕ በጀት 2019 ዓ.ም ንምዕዋት ብዕቱ ክንሰርሕ ኢና ኢለን ዋና ዳይሬክተር በዓል መዝል ልምዓት እቶት ትግራይ ዶክተር ምህረት በየነ مسألة تمهارة تجري بمولى نكخبر منجست تجري أتناخيرو كم زغتسل حلاف بيرو تمرت تجري دكتور كيراس قوعش قاليز قبل الحزب تجري جنسايداو تصنت تفصم مسرعات بلصقنا حزون حزب تجري مليون مسنات زغبرو زلو مدلاو كينات نممكات حدنتنا كنتناخري قبا كبلو ببيت مخرج تمام مقله اكابي قوام كوميتي بجتن اوديتن اي تحدش برهانه قاليزم بحصرتي زيناتات كنفلم جنسايدر سرعات بلصقنا كياتفاخا هلونا حزب تግራይ مرقاص زي كاليلوم مكتل بريزيدنت منግስት تግራይ ايت امانيኤል አሰፋ ايت امانيኤል نزغلصو كوميشن بوليس تግራይ زبت نبيراو برسات بزبل مري حساب مدرخ زته ابز السالطلو وانيم سرعات بلصقنا نتي كاب تግራይ حالفو سفيح كبابيا وسلامن مرقعنا مفطار عقم زنورو سممعنات كي تكبر كم زي سرح بمحبار هذا تግራይ حدنته كسن رؤس كادننن كم بركخن مواصو كسنن قطوا عقم كداخمن كسرح كوان تصنحه بوغن تግራይ ግን ነቲ ናይ ሰላም ምዕራፍ ዕድል በመሃብ ብትዕግስቲ እና ሰርሐ ከም ዝጸንሐ ምክትል ፕሬዝዳንት መንግስት ትግራይ አይተ አማኒኤል አሰፋ ገሊጾም أتي ناي لومي أتي ناي زلنا معرف دما حزب تግራይ مليء نمطفاء سرح زلو سرعات بلصقنا مكيتخا دحنتن لألونتن تግራይ نمرقا زكايد زلو ايو كبلو ገሊጾም حزب تግራይ بفتوة الزوحة وهلونا كام زي اللي استزاربو ايت امانيኤል وشتاوا عقمخا مدلدال وحسنخا مرقاز كبابيا ومحزنات مقلباتن مبزحن وسان مخانو تزاريبوم جنسايدر سرعات بلصقنا بسلطان هلو لونا حزب تግራይ مرقاز زي كالي زبلو ايت امانيኤል نتي سرعات ملي خان مطفاء بملئነት مسراح يقبا إلهم نزان صلالي زلونا يحلونا حدقان مكات حزب تግራይ نعمتات حيزو زمص ودابتاتن تكالاتن بزغبا مغلبات كم زدليون غليصم حزب تግራይ ዘለዎ ጠንኩር ሓድነትን አይን ብረኸኽን ባህላይነትን ካልኦት ዓቕምታት ብምጥንኻሪ መጽን ዘሎ ሓደጋን መምካት ሙሉ ምድላው ምግባር እየድልይሎም از مدلاو اب كنات اتي خان معوات طرح زي كونس اقدم كان صلالي زلو حدغان مترافون عدل زفطر مخانو تزاريبهم كل تግራዋይ نزان صلالي زلونا يحلونا حدغان ممكات بالعلونن تبغسون كسرح كم زغبا دما غليصم كوميشنر جنرال كوميشن بوليس تግራይ يحلقوس يمبوغنم حزب تግራይ نبارنتن طفاتن لمون كمقدموم امينيلو ايقبلن نزدما كقالسي كبلو غليصم تساتفت اتمدرخ بوغنوم تي انصلالينا زلو حدغا نمغتاين وحس سلام نمرغاصن زخل اخل مدلاو مغبار يدلي إلهم كبل صبصاب تلفزيون تግራይ غليصو كاب سرعات بلصقنا زمص بجت ስለዘየለ ውሽጣዊ እቶት ምድንፋዕ በጀት 2019 ዓ.ም المعوات بعتو كنسرحين هيلن وانا دايركتور بعل مزل ልምዓት እቶት ትግራይ ዶክተር ምህረት በየነ
ካብ ጀኖሳይዳዊ ኣጋዛዝ ስርዓት ብልጽግና ዝመጽእ በጀት ስለዘለ ውሽጣዊ እቶት ምብንድፋዕ በጀት 2019 ዓመተ ምህረት ንምዕዋት ብዕቱብ ከም ዝስራሕ ዳይሬክተር በዓል መዚ ልምዓት እቶት ትግራይ ዶክተር ምሕረት በየነ ገሊጸን። ዶክተር ምሕረት ነዚ ዝበላ ውሽጣዊ እቶት ምድንፋዕ ዝዓለመ ምስ ተወከልቲ ማሕበረሰብ ንግድን መዳርክቲ ኣካላትን ኣብ ሳለጠ ዋዕላ እዩ። መንተላው ዝካድ ኩለ መዳይ ቃልስን ምዕዋት ምድንፋዕ ውሽጣዊ እቶትን ምብራኽ ኩለ መዳይ ዓርሶ ምርኮሳን መማረጽ ዘይብሉ ጉዳይ ህላው ምዃኑን አገንዚበን። ካብ ቁጻር ሰራሕተኛታት ዝእከብ እቶት ስርዓቱ ዝሓለውን ብሲስተም ዝተሓሓዘን ብምዃኑ ካብ ካልኦት ዘርፍታት ዝሓሸ ግብሪ ከም ዝእከብ ዝሓበራ ዶክተር ምሕረት በየነም ዘይሕጋዊ ንግዲ ናብ ስርዓትን ሲስተምን ብምትትሳው ካብ ማሕበረሰብ ንግዲ ውሽጣዊ እቶትን ምጥንኻር ምስ መዳርክቲ ትካላት ከም ዝስራሕ ኣብርየን። ኣብቲ መድረኽ ዝተረኸቡ ተወከልቲ ማሕበረሰብ ንግዲ ብወገኖም ካብቲ መድረኽ ዝሓሸ ግንዛብ ከም ዝረኸቡን እቲ ግንዛብ ብምውዳቦም ኣቢሎም ናብ ካልኦት ነጋዶ ብምስፋሕ ከም ዝሰርሑ ብምሕባር ዝተተመነሎም ግብሪ ብኣግባቡ ብምኽፋል ኣብ ምጥንካር ዓርሶ ምርኮሳ ትግራይ ግድኦም ከም ዝፍጽሙ ኣረጋጊጾም። ብተወሳኺ እቶም ነጋዶ መንግስቲ ዘይሕጋውያን ነጋዶ ስርዓት ክትሕዝን ኣተሓዛ መዝገብ እውን ካብ ማንዋል ብቴክኖሎጂ ዝተሓገዘ ሲስተም ክቕየረሎምን ፀዊዖም ክብል ቴሌቪዥን ትግራይ ጸብጺብሎም። ኣብ ጣብያ ጥዕና ዕደጋ ሰሉስ ወረዳ ሓውዝን ሂሊንግ ሃንድስ ኦፍ ኢጆይ ብዝተባሃለ ገባር ሰናይ ብልዕሊ 1.4 ሚልዮን ብር ዝተገበረ ሓገዝ ረኸከብ ተኻይዱ። እቲ ሓገዝ ነብሰ ጹር ኣዴታት ቅድሚ መውላደን ዝዓርፋሉ ብልዕሊ 800,000 ብር ዝተሓደሰ ሓደ ብሎክ ህንፃን ኣዴታት ዝምርመራሉ ብልዕሊ 600,000 ብር ዝተዓደገ ቀዳማይ ደረጃ ኣልትራሳውንድን ምዃኑን ፕሮጀክት ኦፊሰር እቲ ትካል ኣይተ ሰሎሜና አብርሃ ኣፍሊጦም። ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ጥዕና ወረዳ ሓውዝን ኣይተ ተስፉ ገረዝጊሄር ኣብ ጣብያ ጥዕና ዕደጋ ሰሉስ ንመርመሪ ኣዴታት ዝኸውን ኣልትራሳውንድን መዕረፊ ብዘይ መንባሩ ኣዴታት ከባቢ ዓዲ ሕፃ ነዊሕ መንገዲ ክጓዓዛን ክጽገማን ከም ዝጸንሓ ብምዝኻር ነዚ ጸገም እዚ ክፈትሕ ዝኽእል ብትካል ሂሊንግ ሃንድ ኦፍ ጆይ ንዝተገበረሎም ሓገዝ ብስም ተጠቀምቲ ኣዴታት ኣመስጊኖም። እቲ ዝተገበረ ሓገዝ ኣብ ዝሕዚ እዋን ሕፅረት ነዳዲ ስዒቡ ዘጋጠመ ጸገም መጓዓዝያ ህይወት ብርክት ዝበሉ ኣዴታት ዘትርፍ ብምዃኑ ነዚ ዝተገበረሎም ሓገዝ ብምምስጋን ሓገዞም ቀጻልን ክኸውን ዋና መሓዳርታ ወረዳ ኣይተ ገብረ ህይወት ገብረ ኢየሱስ ተላብዮም። ኣብቲ ስነ ስርዓት ምርኻብ ዝተረኸቡ ነበርቲ ከተማ ዓዲ ሕፃን ከባቢኣን ብወገኖም በቲ ትካል ዝተገበረ ሓገዝ ኣዴታት ነዊሕ መንገዲ ካብ ምጉዓዝን መንግልታዕን ተናጊፈን ኣብ ኣፍ ደገ ገዝአን ጥዕናኣን ክፈልጣ ዝገብር ብምዃኑ ሓገሶም ደረት ከም ዘይብሉ ተዛሪቦም ክብል ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ወረዳ ሓውዝን ጸብጺብሉ። ደቂ ኣንስትዮ ወረዳ ብዘት ንዘለውን ማሕበራዊ ጸገማትን ምቅላል ብዕቱብ ይሰርሕ ከም ዘሎ ፕሮጀክት ዳግመ ሕውየትን ህንጸትን ወረዳ ኣፍሊጡሉ። ኣብ ፕሮጀክት ዳግመ ሕውየትን ህንጸትን ወረዳ ብዘት መተሓበሪ እቲ ስልጠና ኣይተ አብርሃ ገብረ ህይወት ንድምፂ ወያነ ትግራይ ከም ዝበልዎ ብሰንኪ ዘጋጠመና ጀኖሳይዳዊ ኩናት ቁጠባውን ዝተሃስያ 100 ደቂ ኣንስትዮ ስልጠና ልቃሕ ገንዘብን ሂብካ መነባብሮአን ንምምሕያሽ እናሰርሐ ኢሎም። ካብ መንጎት ነዚ ስልጠና ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ልዕሊ 9 ኣብ ምርባሕ ጠሊ በጊዕ ዝተረፋ ድማ ብካልእ ዓውዲ ዝዋፈራ እየን ዝበሉ ኣይተ አብርሃም ኣስታት 10 ሚልዮን ቅርሺ ደገፍ ገንዘብ ኣብ ቀረባ እዋን ተባሂቡዎን ኣብ ተግባር ምንቅስቃስ ከም ዝሰጋገራ ድማ ኣረዲዮም። ኣብቲ ዝውሃብ ዘሎ ስልጠና ዝተረኸባ ሓላፊት ቤት ጽሕፈት ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ወረዳ ብዘት መምህር ተምኒት ካሕሳይ ኣብ ዘመሓላልፎ መልእኽቲ ድማ ሰልጠንቲ ዝወሃበን ስልጠና ብዝግባእ ክከታተላን ናብ ተግባር ስራሕ እንተሰጋገራ ድማ ንኻልኦት መርአያ ዝኸውን ለውጥን ዕብየትን ከመዝግባ ከም ዘለወን ኣተሓሳሲበን። ካብ መንጎ በትዕድል ተመዓራሪልን ስልጠና ዝተረኸባ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ዝሃበሩ ርእይቶ ድማ ንሰናይ ተግባር ፕሮጀክት ዳግመ ሕውየትን ህንጸትን ወረዳን ብምምስጋን ኣብ ትግራይ ኩናት ዝወለዶ ከቢድ ማሕበራዊ ቅልውላው ስለ ዘሎ ተመሳሳሊ ስልጠናን ደገፍ ገንዘብን ተጠናኺሩ ክቕጽል ፀዊዐን ክብል ድምፂ ወያነ ትግራይ ጸብጺብሎም። ኣብ ከረማት 2018 ዓመተ ምህረት ኣጋጢም ዘሎ ሕጽረት ዝናብ መሰረት ምግባር ጠብ ዝበለ ዝናብ
ሰማይ ኣብ ግራት ሓረስታይ ክትውዕል ኣብ 8945 ሄክታር መሬት ስራሕቲ ምእላይ ማይ ከም ዝተወገነ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ቁጠባ ልምዓት ወረዳ ሳምረ ኣፍሊጡ ኣብ ዘመነ ምህርቲ 2018-19 15299 ኩንታል ዘመናዊ ድቑዒ 391 ኩንታል ሙሩፅ ዘርኢ ንሓረስታይ ተወረዳ ክባጻሕ ከም ዝተገበረ ምክትል ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ቁጠባ ልምዓት ወረዳ ሳምረ ኣይተ ቴድሮስ ብርሃኑ ገሊጾም ኣብታ ወረዳ 19413 ሄክታር ተሓራስ መሬት ብዘርኢ ንምሽፋን ተተሊሙ ልዕሊ 15000 ሄክታር ብዘርኢ ዝተሸፈነ እንትኸውን ብዘጋጠመ ሕፅረት ዝናብ ድማ 250 ሄክታር ዘርኢ ተገልቢጡ ክሕረስን ዳግም ብዝራእቲ ከም ዝተሸፈነ ኣይተ ቴድሮስ ሓቢሮም ብተወሳኺ ጠብ ዝበለተ ዝናብ ኣብ ግራት ሓረስታይ ክትውዕል ብውልቀን ሓባርን ልዕሊ 13 ነፃ ግልቦት ሕብረተሰብ ተሳተፍሉም 8945 ሄክታር መሬት ስራሕቲ ምእላይ ማይ ከም ዝተሰርሐ ኣብሪሆም ርእቶም ንደቱ ዝሃቡ ገለ ሓረስቶት እታ ወረዳ ጽድያት ዘንጊዑ ዝመጾም ኮይኑ እቲ ዘሎ ሕፅረት ዝናብ መሰረት ገይሮም ጠበ ዝበለ ዝናብ ናብ ግራውቶም ክውዕል ሰፋሕቲ ስራሕቲ ምእላይ ማይ ይውግኑ ምህላዎም ተዛሪቦም ኣብ ከተማ ማጨው ክረምታዊ ዝናብ እዋን ብዘይምጅማሩ ተናዊሑ ዝጸንሐ ወፍሪ ኳዕታ ጉዳጉዲ ተጀሚሩሎም ኣብ ከተማ ማጨው ኣብዚ ዓመት ልዕሊ 50,000 ዝተፈላለዩ ረብሓታት ዘለዎም ተኽልታት ንምትካል መደብ ተታሒዙ እናሳለጠ መጽናሑ ዝፍለጥ ኮይኑ ክረምታዊ ዝናብ ብእዋኑ ክዘንብ ብዘይምኽኣል ግና እቶም ተኽልታት ዝተኽልሎም ኳዕቲ ጉዳጉዲ ጸኒሑ እዩ ተጀሚሩ ኢሎም ኣብ ቀረባ እዋን ዝሐሸ ሽፋን ዘለዎ ዝናብ ምዝናብ ስዒቡ ግና ወፍሪ ኳዕታ ጉዳጉዲ ኮስኳሳ ብዝሓለፈ ዓመት ዝተተኸሉ ተኽልታትን ከም ዝተጀመረ መካየዲ ስራሕ ቤት መዛገጃ ከተማ ማጨው ኣይተ ተስፋይ ኪሮስ ሓቢሮም ብልዕሊ ፍርቂ ሚልዮን ቅርሺ ዝተዓደጉ ዝተፈላለዩ ቁጠባዊ ረብሓ ዘለዎም ተኽልታት ንኽትከሉ ድልውይ ተገይሮም ካልኦት ብውህብቶ ዝተረኸቡ ተኽልታት እውን ናይ ምጉዓዝ ስራሕቲ ይሳለጡ ከም ዘለዉ ዝሓበሩ ኣይተ ተስፋይ ካብ ዝቕፅል ሰሙን ድማ ኣብታ ከተማ ኣብ ዘለዉ 4 ማእኸላት ልምዓትን ኣብ ዝተመረጡ ከባብታትን ወፍሪ ተኸላፈልሲ ክካየድ ምዃኑ ድማ ኣፍሊጦም ክብል ድምፂ ወያነ ትግራይ ፀብፂብሉ HI ሰብሃለ ገባር ሰናይ ትካል ኣብ ወረዳ ኣምባላጀን ዝርከቡ ጉዳት ኣካል ናውት መንቀሳቐስን መስምዕን ብሓገዝ ሂቦም ኣብቲ ስነ ስርዓት ሓገዝ ዝተረኸቡ ኣብ ዘፈር ተሳትፎን ተጠቃምነትን ሕብረተሰብ ወረዳ ኣምባላጀ መተሓበሪ ማሕበራዊ ፀገማት ዝኾኑ ኣይተ ይዕብዮ ገብረስላሴ ንHI ገባር ሰናይ ዝሃቦ ሓገዝ ብምስጋን ብምኽንያት ተፈጥሮን ሰብ ሰራሕን ዘጋጠሞም ሓደጋ ዘለዎም ማሕበራዊ ፀገማት ዝፈትሕ ከም ዝኾነ ገሊጾም እቲ ሓገዝ 10 ዊልቸር 51 ክራንች ኣርም 2 ዓይኒ ድጋፍ 39 ከዘራ 41 ጫማን 3 ሽንት ቤት ወንበር ከም ዝኾነ ገሊጾም መተሓበሪ ፕሮጀክት HI ዝኾኑ ኣይተ ዓለም ግደና ቦገኖም እዚ ገባር ሰናይ ቀንዲ ዕላምኡ ኣብ ወረዳ ኣምባላጀ ዝርከቡ ጉዳት ኣካል ማሕበራዊ ፀገማቶም ዝፈትሕሉ ዓቕሚ ንጉዳት ኣካል ዝምቹ ሓገዝ ከም ዊልቸር ክራንች ከዘራን መስምዕን ዝኣመሰሉ ብድምር ን146 ጉዳት ኣካል ዘድልዮም ብትእዛዝ ሓኪም እቲ ናውቲ ሓገዝ ከም ዝተዓደለን ተጠናኺሩ ከም ዝቕፅልን ገሊጾም ነቲ ሓገዝ ዝረኸቡ ውግናት ከም ዝገለጽዎ እዚ ሓገዝ ናውቲ ምርካቦም ንመጻኢ ህይወቶም ዓዊ ተስፋ ዝህብ ብምዃኑ ንትካል ገባር ሰናይ HI መስግኖም ኣቕሪቦም ክብል ሓበሬታን ርክብን ወረዳ ኣምባላጀ ዝለኣኸልና ፀብጻብ ኣመላኺቱ ክብራት ሰማዕትና ዜና መጽሔትና ሕዝውን እናቐጸል እዮም ሕዚ ድማ ብዝርዝር ናብ ዝሓዝናዮም ዜናታት ክነስግረኩም መሰለ ተምሃሮ ትግራይ ብሙሉእ ንክኽበር መንግስቲ ትግራይ ኣጠናኺሩ ከም ዝቕጽል ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ዶክተር ኪሮስ ጉዕሽ ገሊጾም እቶም ሓላፊ ነዚ ዝበሉ 15349 ተምሃሮ ትግራይ ብወረቀት ዝውሃብ ፈተና ዕለት 22 ሓምለ 2018 ዓ.ም ብዕሊ ኣብ ዝተጀመረሉ ተረኺቦም ኣብ ዘመሓላልፍዎ መልእኽቲ ኪሮስ ሓዱሽ ተወሳኺ ኣለዎም
نخلتن حملة بعلي قبل تجمرة هجرة فتنا 12 كفلي 15 شحن 340 شعنتن تمهارو تجري فتنا بعلي تجمروا انتو تقونوا عبت بعلي تجمر هجرة فتنا استرخبوا حلف بيرو تمرت تجري دكتور كيروس قعش منجستي فيدرال تاريخ زير السوق خبير بدل عبال علي تمهارو تجري فتسمي يزبول خينهم يخون دامبر منجستي تجري مسل تمهارو تجري نكخبر تعرسات كم زجبرن حزون كقاطمون زخولو صيغمات እና ተኸታተለ ዝግቦኦም ነገር ንክረኽቡ ከም ዝጽዕር ገሊጾም زم تمهرنا تلاقيهم كفتنا بزي قطع ملأخت نحلفلهم أو كل يونيفرسيتي ذكر زل فتنا بيونيفرسيتي خصوصا بيونيفرسيتي مقالن سناي ناي فتنا جزي هون اللهم صبغوصيت خقط مبينا نمنا نعوم زود نجار نحد أهل ليجن حزقون مسلم كنا خبر من قست جراي للو مخاني بزي قطع مي خراج زدلي أزي كاب إسران خلتن كساب إسران 4 حملة زوهاب هجرا من فتنا 10 قلة كفلي بمخنيات عب تجراي سقايدة انت تاوكينات دما نسلست عمتن العليون تمرتهم استعجاقولو تمهارو يوم زبولو دكتور كيروس قعش أب حدا عمتنا يخلت بركة تمرتي أتناققهم نب فتنا كم زواق عدما حبيرهم ما بحد عمت كل تبرك تمرتي زودو تمهارنا أيام أب خلت شحن 10 شعاتن 10 حدا قفلي كل شحن 10 شمون تندما ناي 10 خلت قفل تمرتم أتناققنا فتنا استدلوا تمهار أيام بدمر كم تبز حلفة ون زجلسنا يو أو زعمت زيد فتنو 20 شعاتن شحن شعاتن 255 تمهار أيام أو زياتهم تم 10 4 شحن 4 6 زخون تمهاراي بأونلاين كفتن تمدبل ليو أو زحلفوا كاب سنة 20 كاب حملة 10 6 وستوها 6 زر فتنا بأونلاين فتنا زود يوم تفتنتي تمهارو 10 خلت كفلي كفتن وزنا برجزاي كاب حد حمله كساب شمون تجمير كوانت نبره اكال بوليتيكاو بدل منግስት فيدرال خيد فتنا تمهارو تግራይ كتعاغولو غيرو يزبولو دكتور كيروس قعش بتوسخي منግስት فيدرال عبل علي تمهارو تግራይ بحافشا دما اب سرعات تمرت تግራይ سف زي بالبدلات ابصيحون توسخي شقلوتن سنلبوناوي مغداتن اب تمهارو تግራይ بصحيو دمايلوم بوليتيكا وسانه وسيدم اكلتنا تግራይ صبو زلو مغدات مقصلتا ايام غيرمو اب تمهارونا كبيد ناس للبونا سبرات وصحيو افت زنورو بلعل سبرات وفلنورو بلعل مغدهم دغا توسخ غدات توسخ شقلوت ناس 3 توسخ شقلوت لبدنا نفتن صباحنا نفتن 12 عامت مولو زلفعلو وصيت حد معراف هيوتهم حصيونا بكالي معراف هيوت تسغرلو معراف عبي معرافي 12 خفل مالت بتمهارو عيني عب تجراي بحفشان 29 شحن شوعات 775 تمهارو 10 كفله هجراو فتنا ان توهاب زركب خوينو بريزيدنت يونيفرسيتي مقاله دكتور فانا حقوسن حلافي بيرو تمرت تجراي دكتور كيروس قعشن كنتيبا كتبا مقاله ايت هايلاي ارغاون خالوت العلو تمرر حتى تمرتي يونيفرسيتي مقاله منغستن ابت مهفتنا ترخيبهم يوم لالي حمشش كنتال زمناو دقعين 15 وجنات حجز كم زجبران بيرو حرشان هفتفطرون تجراي قليصلهم أتبيرونا زجلت بسرعة تحرشة بالكاوش طاو عامتات تجراي معوات مخات تجراي نمر رجاز عرس مركوسا مسارة جيرو من صدق لله صراحة تات السبيل سربانت اتتكل أب زاسالت أو على أيو بارخابها توسخ له أبا محبر إقتصادي قطبة حرشة تجراي بسبب سرحن بتفطرن زولدو عن صلالي زلو حدقة نمقناسن عرس مركوسا تجراي نمر رجاجن بيرو حرشان هفت تفطرن تجراي تغرتي بكم زسرحلو تحبيرو حلافي بيرو حرشان هفت تفطرن تجراي أي تعلم برهان حريفيو حرشة تجراي أبز حزي كبوتحو زخل حدقة بمرداء إذا دما زتفلاليو سب سرحن تفتر أول حدقاتات زمزو بمخانو نزل مكل خالد دما كم بيرو خمس سرحلو حبيرو كل ما داونا يهلونا نحن حدقة خمس زلو كلنا نفضلنا قوي زنا يهلونا نحن حدقة دما كاب دقة بتجنسايد أو كينات زحنا زلو كل ما داوي تقعد تتخون بتخلي جز كوشتنا دما تزلنا ناي دخنتنا ناي سرح سنتين تسقمون تقلعت تسقبرنا خناتات له بخلي جز تفتناتات تفطرون سبسرح انت كل زول زخول خناتات له سبسرح حدقة كم تزولت نايت جنسايداوي مقصاص تتخون تي تفطروا حدقة دما بمسارته حدقة إلينون كفطروا زخل صعبينون كم كالي فتنات غير خسر زخل كناتات يزولو إذا سبسرحن تفطرون حدقة زولدو صقم نمق الناس دما كم جمارو تبيرو ني 15 تشح زتفلالي صقم زبطحمو جنات لعلي 5 تشح كنت المدابري حاجز كم زجبره أي تعلم برهان وسيخهم أبريهم
ናይ ዓርሰ ምትሕጋዝን ኣካልት ምድጋፍን ብምግባር ቢሮ ሕርሻን ሃብቲ ተፈጥሮን በቀንዱ ምስ መንግስቲ ትግራይ በዋናነት ድማ ዝተፈላለዩ መዳርክቲ ኣካላት ብምዃን ያው ተዘለናዮ ናይ መንግስቲ በጀት ናይ ቢሮና ኣቅሙ ኩላህና ንፈልጦ ጉዳይ እዩ ግን ድማ ኩሉ ዘሎ ነገር ኮይና ፍላይ እቶም ብሰንኪ በረድ ብሰንኪ ሓያል ውሕጅ መሬቶም ዘራእቶም ኣብ ሓደጋ ዝኣተዎም ሓረስቶት ብኻሊእ ገጽ ድማ ብሰንኪ ዋሕዲ ዝናብ ብሰንኪ ድርቂ ብመሰረቱ መሬቶም ዳግም ዝዘርኡ ዘለዎ ሓረስቶት ክግበር ዝግብኦ ደገፍን ተጠለብን ብጣዕሚ ሰፊሕ እኳ ተኾነ ግን ክሳብ ሕዚ ውሱን ድጋፍ ንምጅማር እውን ክኸውን ተሓሳብ ብምግባር ያው ናይ 5000 ኩንታል ዝኸውን መዳበርያ ንልዕሊ 15000 ዝኾኑ ተጠቀምቲ ተበጻሕ ዘግብር ውሱን ድጋፍ ዝገበርና ምዃኖም በዘጋጣሚ እዚ ክገልጽ ይደሊ ነዚ ተፈጢሩ ዘሎ ሳዕበን ኤልኒኖ ማለት እውን ተርእዮታት ድርቂ ከም ትግራይ ዓርሰ ምርኮሳ ብምርግጋጽ ከም ዝፍታሕን ነዚ ንምትግባር ድማ ከም ቢሮ ሕርሻን ሃብቲ ተፈጥሮን ትግራይ ምስ መንግስቲ ትግራይን መዳርክቲ ኣካላትን ብምውዳድ ከም ዝሰርሑን ነዚ ድማ ኩሉ ማሕበረሰብ ዋኒኑ ገይር ክርእዮን ሓገዙ ኣብ በረታትዑ ንኽቕጽለሉን ጸዊዖም ምንቅስቃስና ማእኸል ስሕበትን ማእኸል ርብርብ ግን ሕዝውን ዓርሰ ምርኮሳ መሰረት ዝገበሩ ናይ ሕርሻን ሃብቲ ተፈጥሮን ስራሕቲ ሓምለዋይ ልምዓትና ብምጥንኻር ናይ ዘራእትን ሆርቲካልቸር ስራሕትና ብምስራሕ ኣብ መስኖ ብምርብራ ቀለም ጥዕና እንስሳን ብምራኽ ሕርሻውን ዘይኮኑ ስራሕቲ እውን ብዝተዋደደ መንገዲ ብምራኽ ኣቢልና ትገጢሙና ዘሎ ኩሎ መዳያው ናይ ህልውና ድሕነትን ሓደጋ ክንወፅእ ቁጠባዊ መልክዕ ድማ ሳዕቤና ኢልና ተኣሲርና ክንቀንስ ብምወዳድ ኣቢልና ዝጀመርናዮ ምንቅስቃስ ኩሉ መንግስታውን ዘይመንግስታውን ዝኾኑ ኣካላት እውን ክስዕብዎ በዘጋጣሚ እዚ ጻውዒት ክገበር ይደሊ ማሕበረሰብ ንግዲ ከተማ መቐለ ኣብ ጽላል ማሕበር ልምዓት ትግራይ ዓሲሎም ዝከኣሎም ሓገዝ ምግባር ኣብ ህንጸት መጻእ ወለዶ እጃሞም ንከፍዩ ዘኽእል ስራሕ ክስራሕ ኢሎም ዋና ጸሓፊ ቤት ምኽሪ ንግዲ ዘፈር ማሕበራትን ከተማ መቐለ ኣይተበርሃርከበ ኣይተበረህነ ዝበሉ ኣብ መንጎ ማሕበር ልምዓት ትግራይን ቤት ምኽሪ ንግድን ዘፈር ማሕበራትን ከተማ መቐለን ምትእኻብ ሃፍቲ ንምውጋነ ዘኽእል 20 ሓምለ 2018 ዓ.ም ሓበራዊ ውዕሊ ስምምዕ ስራሕ ኣብ ዝተፈራረሙሉ እዩ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ዝለኣኾ ዜና መሳርሕትና ሜሪ ደሞዝ ከም ዝስዕብ ኣዋዲዳትሎም ማሕበር ልምዓት ትግራይ ካብ ኣባላታ ደገፍታ ውዳበታታን ትካላት ገበርቲ ሰናይን ብምትሕባር ኣብ ዘፈር ትምህርቲ ጥዕና ምገባ ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ ፈጠራ ዕድል ስራሕን ፍሉይ ቆልሕታ ሂባ እናሰርሐት ዝመፀት ኮይና እዞም ስራሕታ ኣጠናኺራ ንምቕጻል ምትእኻብ እቶት ወሳኒ ብምዃኑ ኣብ መንጎ ማሕበር ልምዓት ትግራይን ቤት ምኽሪ ንግድን ዘፈር ማሕበራትን ከተማ መቐለ ስራሕቲ ምድንፋዕ እቶትን ምትእኻብ ሃፍትን ንምውጋን ዘኽእል ሓበራዊ ውዕሊ ስምምዕ ስራሕ ተፈራሪሞም ብወገን ክልቲኦም ትካላት ኣብ ዝተኸተመ ሓበራዊ ውዕሊ ስምምዕ ስራሕ ዝተረኸቡ ኣብ ማሕበር ልምዓት ትግራይ መተሓበሪ ውዳበ ኣባላትን ምትእኻብ ሃፍትን ትግራይ ኣይተታደሰ ተኽላይ ማሕበረሰብ ንግዲ ትግራይ ኮነ ማሕበረሰብ ንግዲ ከተማ መቐለ ንዕላማታት ማሕበር ልምዓት ትግራይ ብምድጋፍ ኣብ ቴሌቶን ትካላዊ ኣባልነት ኣብ እትሓተሉን ዝተፈላለዩ ወፍያታት እናገበረ ዝመፀ እዩ ክብሉ ገሊፆም ነጋዶ ከተማ መቐለ ይኹን ነጋዳይ ትግራይ ኣብ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ሰፊሕ እጃም ይነበሮም በብእዋኑ ዝተፈላለዩ ስራሕቲ ኣብ ንሰርሐሉ እዋን ቴሌቶን ኣብ ነዳለሉ ይኹን ትካላዊ ኣባልነት ኣብ ንሓተሉ ዝተፈላለዩ ውህብቶታት ወይ ዓመታዊ ኣባልነት ይኹን ናይ ቴሌቶን ውህብቶታት ንሃቡ መፅኦም እዮም እዚ ብቐፃልነት ንግዳን ክሰፍሕን ብቐፃልነት ነጋዳይና ኣብታ ሕዚ ንኸቢድ ሓደጋ በፂሕዋ ትግራይ ኣብ ምሕናፅ ኣብ ዳግም ህንፀት ተመሳሳሊ ኣብ ስትራቴጂክ ትልምታት ማሕበር ልምዓት ትግራይ ብፍላይ ኣብ ስራሕ ሓይሊ ሰፋሕቲ ስራሕቲ ምስራሕ ኣብ ምድላው ሕዚ ድማ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ከቢድ ሓሰያ ዝበፅሓ ትግራይ ዳግም ንምሕዋይ ንዝውገኑ ስትራቴጂክ ዕማማታ ኣብ ምዕዋት ኣባል ማሕበረሰብ ንግዲ ከተማ መቐለ ዘወፍዩ ሓገዝ ገንዘብ ክብ ንምባልን ቤት ምኽሪ ንግድን ዘፈር ማሕበረሰብ ከተማ መቐለ ድማ ካብቲ ዝርከብ እቶት 10% ንመካየድ ስራሕ ዝኸውን እቶት ዝረኽበሉ ባይታ ዝፈጥር ከም ዝኾነ ሓቢሮም በዚ መሰረት ምስ ንግዲ ቻምበር ምሳና ኮይኖም ካብ ነጋዳይ ዓመታዊ ትካላዊ ኣባልነት ይኹን ውልቀ ኣባልነት እናኽፈሉ ካብቲ ዘኽፍልዎ ድማ 10% ንስራሕ መካየዲኦም ንኸውዕሉ ብምስምዕማዕ ያው ንኽልቴና ረብሓ ከም ዝፍለጥ ንግዲ ቻምበር ካብ ኣባላቱ እዩ ይንቀሳቐስ ስለዚ ንዕኡ እውን እቶቱ ናብ ዝሓሸ ብርኪ ንምብፃሕ ኣብ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ተሳትፎ ነጋዳይ እውን ኣብ ዝሓሸ ብርኪ ንምብፃሕ ንኽልቴና ብምስምዕማዕ እንገብሮ ዘለና ውዕሊ እዩ ውዕሊ ኣብ ናይ ክልቴና ድሌት ተመስረተ እዩ ዝውዕሊ እዚ ቅድም ክብል እውን ምዝፈር ንግዲ ማሕበር ትግራይ ተፈራሪምና ነርና ኢና ሕዚ እውን ኩሎም ሰዋታት ኣብ ኩሎም ናይ ንግዲ ቻምበራት ተመሳሳሊ ብምፍራን
ناي محور مع تجري توت بمعواي على تجري كنصر أو لقمتنا يوتين سلست عامل من فصام ما أخذ غيره ساعتنا يوتين. وانا صحفي بيت مخري نقدن زفر محبراتن كتما مقلة أي تبرها أركبة بقدام تكلم نمحبر سب نقدي كتما مقلة وكيلو زنك أساس نترف زي قومة تكال كم زغنن محبر لمعات تجري دما تمساسا العلامة تكالم تحنكيتا أب كلهم عودتات لمعات بقندو دما أب زفر تمرتن تعنان التسرح تكال كم زغنت أرديهم. بيت مخري نقدن زفر محبرات مقلة محبر سب بوكيلو زنك أساس زي من قستاون زي ما ترفاين كالين زو chamber زدما نقعدو في اللاي نقدن investment مكسفح investment في ختمة خصفح وصان قدر بتشاوتي محور لمعات تقرأ دما كم تستقلت إقتصادية ونطفات محورة ونطفات تساتف في اللاي نعتمرتي سوست أساسر بس سرحتي بمسألة المعات يكون بفلتة المعوايد صرح الله سرح نكل هنا وانيني زورا يزي كم محورة سنقدي أفتحورة السب جام خوات عز حجز كم chamber لما محورة حلافينتنا الموضوع نجورو تجواريو زي حبراو لسرح حوانين كله تقراوي كم زغنا بمأمان كم تكل محبراو قبو بموضع محبرة سب نقدي كتمام غلا أبد سلال محبر لمعات تقراي عسيلهم زكالهم حجز بمقبار أبد هنسات ما تأولدو الجامم نكو فيو زق السرح كسرحيلهم. أبل على حزب السجراء جنسيدا وتصنت تفصل مسرعات بالسجنا حزون حزب السجراء مليون مسنات جبر زلهم الدلاو كينات الممكات حدنا كانت أنا خريج باكبلو أب بيت مخري كتمام مغلى أكو قوام كوميتي بجتن وديتن أي تحدش برهانة جليسون بتوسخ أي تحدش تمازال توجناتنا نملاسن لألاق زات تجري نمرقازن كمون هلاو حزب المحاسك نسرح يجبع كولو حبيرم تسفيس جو توسخ اللون أبل على حزب السجراء جنسيدا وتصنت تفصل مسرعات بالسجنا حزون دقم ورار نفصل من حزب السجراء مليون مسناتن أب مدلو يركب زبلو أب بيت مخري كتمام مغلى أكاو قوام كوميتي بجتن وديتن زفر منقصاو قلقالات أي تحدش برهانم كما تجارون زمصنا صلاتين ممكاتن ستم زخنا حدنا تفتيرنا كل عين صقم تجراء كنفتح يقبا كبلو جليصم عرس مركوسا خما يكون زقبو زول عرس مركوسا أو حدا كل تجس يكون كان أو كل مداين ده عرسات كل زلكا أو كليتهم معدو نجر نخليون عرسخا نختكل من تاي برقو سقيتني هون كان من بار لذي عرسنا بمن تاي كن كل لنا كرميا قدادم بي سنو لبنانا حدنت ننمع عرسنا سطم حدنت بمتنكار زي عرسنا هنمسرت لنا زي نقدميت نخدلو وغيرو إلا أنا كنحزز لنا زي أخن قبر انتو خينا وانا وطلب كنملس لنا وانا وطلب انت يا سراويت كامل الدال دجنون كركوينو اما ختي نسلا وانا وطلب زي سراويت ناو سراويت خد زغبو مخا بفلاي تزيقاد فلاي تزيقاد بتوسع دما يتحدش عب مملاست مزابل توجناتنا مرقاز عرس وساننا تخرتيبنا كنسرح يقبام سبلوم بوشتن دقن زلو حزبنا هلا وندحنتن حزب سجراي نمرقاز عب زقبر كل مداو قال سعاسيلو منقص بزورو دم مرح مسرت قال سوق حي لي قبا كبلو املاخيتهم جزاتها حدنتنا نمملاس حدا هون كنلن اندليتات حق سرعه انت خبيرو خيد حدا هون كنلن ابزيا كل تجراوي يدك حوس كخللو تعبت ناس اوركتو بزيق كل تجراوي تابزي وصا زلو دا مسل عرس وسانه مسترغاغص تجراي مسالو تجين سبع سنة مسترجعت زلوا شحن ميتن حتتات كم دلا يجيروا ودي تجري كان كسعصون كرجعت مودات هزوم سلازو الصنو صجميهم لذي زمن قد زيا أبدجنا وش تزلوا كان كسعصين حانديا كلاي أو وش تزلوا محورسات تنعنتو مسم الجدالن تتحسوا قدياتن زقلت أنزنوركو أو ككبابيو تجبر أو خجبر تخيل اللون أبدج زل دما صغيلو قموت أمباسادر تحز أمباسادر كوينو ناي تجري خير أب مودات دما أي تحدش أبز وان أبل على حزب سجراي أنصلالي زلو حرقه هلونا نممكاتن كم حزبي أب متن خاردجن جنبارن عسلنا تنكرن دلدل نسنا البنا زوننا نسراويت مهناز أب قولني من قصنا بمخان هلا وناكنو حسي قبا كبلو جاليصهم تزي تقاليسنا كم بيافراخ كونينا كم بتتنا إسرائيل كونينا إلو حسب خلل زحرة السوديان تزي حسيو بل تبلا خالي تكون يتخيل سلز من قد زي سراويتنا نتنكر كله توانا زقبا كم عقم هفتام كم هاجرو دوك إسداد كم هاجرو خا بعقمو بخالي نوات الحجز هذا من قد زيا مختنا أنا خيريا سرع من قصة زلوا يا عم زلوا زيا مريس مستوهلت تصفنا يقول يا عبد سلا حيلنا يوز نا كل نجار أنت حيل كاترحيو نواخوز مسكازول حسابي من محدار كفلة كتمات سمين أبا كرمتاو مدى بتخلا فلسي لعلى 26 شيح فلسن متكال تلمحيزي سارح كام زلو حبيرو
ملا مرار حن سرحتنياتات نبرتي كفلا كتنبا سمين أسران خلتنا حملة تشحن عسى شمونتنا متمرة خلاف فلسي السالط انتخون أبتي تخلاف فلسي ترخيبهم ملختي زحلفو حلفي بيت مزاجات جا كفلا كتنبا سمين أيت قبر مكال قرماي كم زبلو كم كفلا كتنبا سمين أتي تخلا زاجيد أب كل طبيعتات كم استجمرة جالس أمالهم قبرو واحد دانيال توساق اللوم تخلي متكال أبي مرجع كنتات نوارا أيرن سبقة سنة كبابن زلوا روحا بزجباء بمردا نتخلم فلسي بزجباء نخعبي جبو كن جورو لمي جباء خبلو زرارو نام أبي تخلا فلسي زرخو نام نورتك فلا كتما سمين حبيرهم شماي داويت فصمي بها تخلي متكال تخلي هيوتيو ودسب زسحو أكسجين تخلتات زتنفسو إيو سلازي بهيوت كنبر طعم مسرتها ونجاري تخلي مسوت راح زي كونس حمل واي لمعات مسمفت أرت تححيزو ملكنا يتختما ملكنا يتحبرتسب أتقلالي تخلي متكال طعم وساني بو سلازي لما عند تستجبري وزي مسرته غير استجبري لا متكال تخلي كنت أنا خارج خلله هم استتخلوا تخلتات تخيل كات راح مدرباي زي كونس مكتتال تمسن جبر مدينة بان يا هو طبقتنا كابينا ذل حمل واي لمعات سراحتي نايت خابي نايت ختماون عبي وبتو نت ختما نت محاورة سوون حدا نايت ختما طبقة أيو هل أيدما نت ختماون كافت زنور مقط نايز حلي كونها الفترة اللي كونها حيل نايت مايون وسان سوزونا وسوتها تبيكاون بتعمل طبقة وخنا سراحتي نايت سرح يقوم ذل فتلا ختما نادر ذلون تتنا هرو تزقبوا حدا نايت تخلي ذكر ذل خنكن كافت محاورة سوون كافت خنا أكل خنا خينو كحزة لو زيون كتل قبل له محاورة سوون أبتي وفرت خلاف فلسي ترخيهم ملقت زحلفو حلف بيت مزاجاك فلا كتما سمين أيت جبر ميكائيل جرماي كم زولو كما كفلا كتما تستخيادو وفرت خلاف فلسي من الأمر رحن سرحتنيا نورتنتها كفلا كتما استساتف الوفر مخانو زحبر خوينهم سلازخونا دما حبرت السبع بملواس حملوا إلى محزلوا وقدر علم مخانو بمجنزاب السالط أزل إيه مسولهم كما كفلا كتما دما تتأنخير كم زقص إلى حبيرهم هو ناي لما أنتي ناي تخلي وفرنا هذا عمشي تابع هذا كاي زل إيه لما أنت حزازني ناي وتابع لكاتيت من حبرت السب جرين إيريا وهذا سفلت بحبرت السب بعد إسلام زلوا خم كفلا كتما حزني زلنا أنا كابي إسلام شدشان شح تخلي متكالي وزغربت زي استخلي زي تخلي كاترح كم خارج كفنس تقطع هذه خطتلن خدكن يلي التخلي تخلافينا كباخينا انتعينا يو افتزلنا خوابينا عملوا اي لمعات ونا تتايرن ناي بعلو قد سلازلو زي تحبرت سوون لميدو ناي بعلو بغز اختكل خلمدو سلازلو خوابينا مسزر ازلو ناي ماي حصرتن كالين يلينوهم زين زمصو خنكلاخلو نخل حملوا اي لمعات تخلي بمتكال بالمعاني سلاز حبرت سب او زي نقح تصادفو كغبريو زلو زل حساب زلني تجمير له مزحتي يتكالي زلو او ابيت متنا تخسيانن وانت ماسالي زي بروجرام زي كايريو توساخي تستكل فلسي ببيت مزاجا كتما مقلص زقرب مخانو زحبرو ايت جبر ميكائيل زاقيد دما اب كلت طابياتات تخلاص تسالطه كم زخونن بقصالنتون ابتن زقريات طابياتات كم زكايد حبيرهم اقربوت كتما مقلب بيت مزاجا ايو عدق تفصي مغرب لنا زلو كم تزفلت بزحنا يفلس طابياتات يهبلنا ناي منغستي زبالنا يفلس طابيا لنا كتما مقلب هزي زطاش زلو كم كفلك تماسمين دما ببيت مزاجا نا كرابي 800 زخون عدق تقربنا له تسرفه ግን بحبرسب بعلو زقرب زلو تخلي زقبر زلو ناي تخلتات اب طابع مسفنون اب طابع اندستريون تمال تقايد ايو طابع مسفن لما عاد تقايد ايو اب طابع لكات حزو خعا اب ناي جرين اريا توحد زفلت صفحات مريتنا زقبريو كم تزفلت ناي كتمانا بلان 34 عزل بلان له 30% مبزحتي حملوا ايلم عتي حملوا ايلم عتن حنت ختما خعا سامبا مالتي سلازي اب تخل زلنا طمته فولي طمته غيرنا ختمانا حملوا اين وقبتن كتون تخينا تخلنا انا كيت زلنا اب موداتا دحرتي تخلا فلسي اتمز تتخل فلسي بزقبا نقعبي وقبو كنكن كم زقبرلهم زحبروا ايت جبر ميكائيل سلازخونه حبرسب اتم تخلتات غدات نخيبصحم ادلاي كنكن كغبرلهم يقبا خبلو ملقتهم محلاليفهم از تخلزي قصالي يخنل كلنا او زخرمت زي قصلي بدحريو تناي كنكن غزي ايزلو كم تخلا مخن كان مقنقام مخسكاس كلينا ايو حصرون زلو حصر كلينا ايو ناي كنكن غزي كم تتريو اب دغغاف غزو تحرسنا يمتكال بهلو صبوني كان خني ناي وعلو ناتيلو كم ولادو لكعنا تنكاخو يعبي غنا عرينا زي قرفنا يزلنا ام اخل ميديان زغبر تخلتات ناي منغس مسمخانو منغس ناي وعلو حلاوي غنا خاني وارديا تزيرلو حلف يلو بخفتوني بلع سوون رقيص وي حلفي ازي حزي تخرت قلنا نسرحلو ناي وعلو زخون حلوان كنكن نقوردينا خم حساب زلو غانا نعدقيت ورقه نمموال زوعل 430 مليون دولار اصديقا بكال زينا دما يوكرين بالعلي تزعبينا انترناشيات روسيا ويلد دبريس بسبقالو نفرت زكارتو متقعتي نتيا بوان كوينا زنبرت سقطوا مسكم ابريخ وكبل مربب حبريتا CNBC املخيتو نايزبلن كالاتون زيناتات بيزنس دما مسارحتنا ميري دموز كمز سعبخ تقربوا ايام
كبرات سمعتنا ناب زينات بيزنس سجرنا لنا زعبي أفري ورقي أفريكا أب وشت هاجر زركب عقر بليون نمعت أو حدش بورد ورقي ب430 مليون دولار سلطان كم ذهبيو نتحبر زلو غانا نعدقيت ورقي نموال زوعل 5 بليون سيدي مالتون 430 مليون دولار أترعا نمدب عدقيت ورقي ناي مموال حلفنت كاب بانكي غانا نبتا جزءات بمنقد حدش بورد ورقي غانا يستقاقريو تباحيلو زلو اتي استراتيجي عقر شرفوز غانا نمحيالن نسيدي نمدقافن زعلم خوينو محاز ورقي بموساقيو ازي كخون زقلون تباحيلو لو ازي سقمتي عقر حفتي بقال درجة كوانتخونة بقبر دما بغطة ناب بجت منقستي زي سقاقرن واقع ورقي انتوريدو ويدما زيادة لقاح انتدا عدلي دما سكفتاتاتن حتوتاتن زل المخانو تملاخيتلو تباحيلو مليونر روستام عزيز مس ودي موسبيني دحري مرخابو اتزعبي كجل ميديا مبرع افريكا داقماي تخفيتو اتزعبي نصا كوبانا ميديا مبرع افريكا ودي بريزيدنت يوري موسبيني زخنن بسفيحو كم بوليتيكاوي وراسيو زرأن وتصدرو حلفي اتحاكر جنرال مهوزي كاينوروغابا نقل عبيت غازيتاتات مدبرات تلفزيونن معخنات زينا راديون اتحاكر نسومنات دحري زصنح معصاو داقماي سرحو جميرو عبي نصا كوبانيا ميديا مبر افريكا ود بريزيدنت يوري موسيفينين وتصدرو حلفن جنرال مهوزي كاينوروغابا معخنات زينو كعصوا دحري مئزازو دحري سومنات دما اب اوغندا سرحو جميرو ازي داغماي مخفات دحرتي اب مونغو حدش وناني زبصح دمصي زلو نيشن ميديا جروبن تانزاناوي بليونر روستام عزيزي كاينوروغابان زتخايده زررب مخانو تحبيرو اتي معصاو نحدا كابتوم زعبيو زوباوي نقداو تكالات نايتي كوبانيا بمزراك أب بوليتيكاوي حدقا متأممانن أو فرتن نتعنت ميديان سكفتاتات فتيرو منبارو أفريكا بيزنس إنسايدر حبيرو أزي وسان عزيزي أب مجمرتا نايز عامت نيشن ميديا جروب كاب زقوزاتر ندحر فرلاماي ناي مريحنت فتنة مخانو تملخيتلو يوكرين نتي أب وان كينات زنبرة قطبة موسكو زنبرة زعطي كم زعبيو تعبيرو وايلد بيرس مس ناي أمريكا ناي إي كوميرس تكال أمازون ناي وشت حجر معر روسيايو زقصر تسفى يوكرين نقداو تكالات روسيا زقون وزايتات كينات بموسخ وشت أو طعامو كوسقن بوتين ناب مدرخ زتا كجدادن كم زقلن تمرماريت تشاتام هاوس ناتالا كوبالابا قليزا يوكرين أب العليقة زعبي ناي أونلاين شياطي روسيا وايلد بيرز بسبب ألبو نفرتي زكايدتو متقعتي أبوان كينات زنبر قطبة موسكو زنبر زغطي أعبي ولا قبل تسبسب CNBC أملاقيتو كيوب دحري ناي 4 عامتن فرعان كينات بريزيدنت فلاديمير بوتين ناب مدخ لزب نمملاس كتجدد تدلي مهلا تحبيرو روسيا أب فلما إسراء كلتن أب العلي يوكرين مول أورار كاب تجمر ندحر تكالات نقدي روسيا بسنكي أتوقينات بزح مزنبالات كم زكات أما أب تشاتام هاوس أب بروغرام روسيان يوراسيان تمرماريت ناتالا كوبالابا قليزا قبل مربب حبريتا CNBC أملاخيتو معربان أقراتات نسنسلتات قرب السنخيلو وسخ قبرون كبرقن مقرات إنترنت نسرحتي أبلاشيو أب قرباوان استرائي حسرت نداد دما نواغاتات كوسخ غيرو ايو بريزيدنت يوكرين فلاديمير زيلنسكي بسبب ألبو نفرتي يوكرين علامة زقبرو مخزنات نحيلتات روسيا نايسب ألبو نفرتي أكالات ناي ممراح مسارحتاتن كالئو تدرو أكالاتن أب مقرب كم استساتفو قليزو وايلد بيرس أب روسيا زعبي ناي أونلاين شيات خوينو مسني أمريكا عبي ناي إي كوميرس أمازون معرم مخانون أب كلتشحن 4 كما قزازر أوروبين زي تمسرتن تخون أب تتكلمة أب زحزوان أستات 4 شمون تنشح سبات تقوتيرهم كم سرحو ينكر كبرات سماعتنا حزرما ناب شرفو زاي كنسقر نحد US دولار بحد 158 برن 83 سنتيم تغزيو بحد 232 بر كشيت وعلو حد باوند سترلينج ب 208 برن 83 سنتيم تغزيو ب 213 بر كشيت وعلو حد يورو بحد 281 برن 54 سنتيم تغزيو بحد 285 برن 17 سنتيم كشيت وعلو حد سويز فرانك بحد
192 برن 57 سنتيمن تجزئو ب 196 برن 42 سنتيمن كشيت ويلو حدا كويت دينار ب 156 برن 60 سنتيمن تجزئو ب 516 برن 73 سنتيمن كشيت ويلو حدا يونايتد عرب إمارات درهم ب 43 برن 24 سنتيمن تجزئو ب 44 برن 11 سنتيمن كشيت ويلو حدا سعودي الريال ب 42 برن 30 سنتيمن تجزئو ب 43 برن 14 سنتيمن كشيت ويلو كبرات سماعتنا حزرما ناب واقع ورقي كنسكر إسران 4 كرات ورقي درجة صفتو 9 نتبيت 6 نجرام إسرا شحن 4 برن 83 سنتيمن كشيت وإلو إسران حدن كرات ورقي درجة صفتو 86 نتبي 4 نجرام 10 شحن 148 برن إسران 3 سنتيمن كشيت وإلو 10 كرات ورقي درجة صفتو 7 حدن نتبي شمونت حدا نجرام 15,555 برن 32 سنتيمن كشيت وإلو 14 كرات ورقي درجة صفتو 47 نتبي 4 نجرام 13,9 برن 82 سنتيمن كشيت وإلو لو كبرات سمعتنا نلومي زحزنايم زيناتات بيزنس أبزازيمنا ببزلخمو سلام انتعنان تمنينا سنكزا كبرات سمعتنا زينا مزيتنا قدمي مزامنا عبيتي نتبتاتهم كنزخاخركم جنوسايدر سرعات بلزقنا كياتفاها لونا تقراي من رقاز زي كاليلوم مكتل بريزيدنت منغست تقراي ايت امان الى صفا كاب سرعات بلصقنا زمص بجت لزيله وشطابو توت بمدنفاع بجت قتشن 10 متمراتن بعوات بعتو كنسرحنا يلن وانا دايركتور بعلم مزل معاتو توت تقراي دكتور محرت بينن مسل تمهار تقراي بملئنك خبر منغست تقراي اطناخيرو قصليلوم حلافي بيرو تمت تقراي دكتور كيراس قوش قالتهم أب لعلي حزب سجراي جنسايداو صنت تفصم سرعات بلصقنا حزون حزب سجراي مليون مسنات زغبرو زلو مدلاو كينات ممكات حدنتنا كنطناخري غبا كبلو أب بيت مخري كتما مقله اكابي قوام كوميتي بجتن اوديتن ايت حدش برهانم جليصن باركس نكبرات سمعتنا نساعات تدالو زيناتات مصيهتنا زي مسل نيروم زيناتات ساعات تسفاي صغاوم سكيدان كرماي بمداي تكنيك دما غاشاو تفرا حبيرناكم صنحنا زيناتاتنا بزي خنبيتنا مسسترفو خالوت مدلاوات فنونا سنة يسعن كون لكم تمنينا سلام زينة مزيهت زينة مزيهت زينة مزيهت زينة مزيهت